الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ركعة النبي رحمه الله. فنتوجه إلى الله أيها الإخوة بقلوب ضارعة فإنها من أواخر الليالي المرجوة. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من عتقائه فيها من النار. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
إلهنا لا جمال إلا لوجهك، لا نفاذ إلا لحكمك، لا إتقان إلا لصنعك، لا صواب إلا في قضائك، لا اهتداء إلا بتوفيقك، لا حلاوة إلا في كلامك. إلهنا يا منقذ الغرقى في لجج البحار، يا منجي الهلكى في كل القفار، يا سامع النجوى في الليل والنهار، يا غياث المستغيثين، يا أمان الخائفين، يا رجاء المنقطعين. اللهم صل على نبيك وحبيبك محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وأحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، ويوم القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات دليلا. اللهم أصلح حال المسلمين في كل مكان. اللهم أعد إليهم أسباب العزة والنصر، واحفظهم من الفرقة والخلاف. اللهم صن أعراضهم، اللهم أوقف نزيف دمائهم، اللهم عمر ديارهم. اللهم رحماك رحمن بأمة حبيبك ومصطفاك. اللهم أصلح نساء المسلمين وقص منهن أمهاتنا وأخواتنا وزوجاتنا وبناتنا. اللهم تقبل صيامهم وقيامهم وإحسانهم، وثبت على الطاعة قلوبهم، وضاعف أجرهم، واجعلهن من خير النساء، واجعل حجابهن وحياءهن حجابا لهن
ارحم أناسا تهيأوا لصيام وقيام هذا الشهر فأدركهم الموت قبل أن يدركوه. اللهم ارحمهم يا الله. اللهم ارحم أناسا من أهلنا هثنا إليهم الحنين. اللهم ارحم أناسا من أهلنا عشنا معهم أجمل السنين. اللهم ارحم أناسا من أهلنا ضل فقدهم يؤلمنا. اللهم ارحم أمواتا لا يعوضون أبدا. اللهم اجمعنا وإياهم في جناتك جنات النعيم. اللهم إنا نسألك في أواخر الليالي المرجوات أن تجعلنا وإياهم من عتقائك من النار. يا من لك في آخر ليلة عتقاء من النار بعدد من عتقت في سائر الشهر. اللهم أدخلنا في هذه الليلة في زمرة من عتقت وغفرت وهديت وأصلحت وسترت ورزقت وفرجت وشفيت وآباءنا وأمهاتنا وزوجاتنا وأهلينا وأقاربنا وذوي أرحامنا وأنسابنا وجيراننا وأحبابنا يا أرحم الراحمين. ومن أحسن إلينا ومن أمن على دعائنا والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم ارحمهم ووفقهم وأسعدهم في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. يا مولانا يا ربنا هذا ثلث ليلك الأخير الذي تتنزل فيه لتجيب الدعوات وتفرج الكربات وتقضي الحوائج. إلهنا إن عبادك وإمامك تحروا ساعة نزولك. إلهنا لا نمن عليك لكن نعرف حالنا عليك. تسمع دعاءنا وترى مكاننا. لا يخفى عليك شيء منا ومن أمرنا. نسألك يا الله في هذه الليلة التي هي من آخر الليالي المرجوة لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا وفيته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفذته ولا مريضا إلا شفيته. اشف المرضى يا الله. ارحم المرضى يا الله. اللهم إنهم يتألمون إنهم يتوجعون. اللهم إن لنا إخوة وأخوات على الأسرة البيضاء لا نسمع أنينهم لا نسمع شكواهم. تعلم حالهم ولا يخفى عليك شيئا من أمرهم. اللهم ألبسهم لباس العافية. اللهم أفرح قلوب الآباء والأمهات بشفاء أولادهم وبناتهم وأفرح الأولاد بشفاء آبائهم وأمهاتهم وخص منهم مرضى كورونا والسرطان والداء العضال وسيء الأسقام. اللهم إن كورونا قد فشى في العباد. اللهم اكفنا إياه. ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عقيما من بيننا إلا رزقته. اللهم ردنا إلى ديارنا معتقين مغفورا لنا يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنساء المسلمات والبنات المسلمات. اللهم ثبت الصالحات تب على الغافلات ارزق العقيمات فرج عن الأرامل والمطلقات. اللهم اجعلهن راضيات مرضيات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم يا الله أدم على دولة الإمارات أمنك وأمانك وعلى سائر بلاد المسلمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله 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 الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم.